إذا قلت إن فلانا يحب الطعام فهذه غيبة، وإذا قلت إن فلانا كثير الكلام فهذه غيبة، وإذا قلت إن فلانا محكوم لزوجته فهذه غيبة، وإن سئلت عن فلان فقلت أصلحه الله هداه الله قلتها تعريضا فهذه غيبة، وإذا قلت إن فلانا كذاب ومتكبر ومتهور وعجول فهذه غيبة. أسألك بربك كم تقع في الغيبة في اليوم وأنت لا تعلم؟ كم من بيوت دمرت بسبب الغيبة، وكم من نساء طلقت بسبب الغيبة، وكم من أزواج سجنت بسبب الغيبة، وكم من نساء أملت بسبب الغيبة، وكم من أطفال يتمت بسبب الغيبة، وكم من مشاجرات وقعت بسبب الغيبة، وكم من أرزاق وقعت وقطعت بسبب الغيبة. يا مسلم، لسانك إما أن يأخذك إلى الجنة وإما أن يأخذك إلى النار. قال الحبيب العدنان: وهل يكب الناس على وجوههم في النار إلا حصائد ألسنتهم. يا مسلم، يا رجل، ما من كلمة إلا وهي مكتوبة، وما من كلمة إلا وهي معلومة.